زائد أو كاري ناقص جوج زائد 3 زائد 7 كتساوي 0. إذا كنديرو المميز دلتا. دلتا كتساوي بي أس 2 ناقص 4 أسي. عندنا هي 1، بي عندنا هي ناقص جوج زائد 3، والسي عندنا هي 7. إذا تساوي يعني ناقص جوج زائد 3 أس 2 ناقص 4 مضروبة في 1 مضروبة في 7. ناقص مع أس 2 غتبقى ليها زائد، يعني جوج أس 2 هي 4 في جذر مربع 3 هي 3، ناقص 4 في 1 هي 4 في 7 هي 28. إذا 4 في 3 12 ناقص 28 هي ناقص 16. إذا دلتا أصغر من صفر. لدينا حلين عقديين مترافقين. لدينا حلين عقديين مترافقين. دو سوليسيون كومبلكس كونجيغي. زد 1 إيكال يعني زد 1 يساوي ناقص بي ناقص إي زيد ناقص دلتا على جوج أ تساوي. عندنا بي هي ناقص جوج زائد 3، وعندي هنا ناقص غتولي هي جوج زائد 3 ناقص إي زائد ناقص 16. ناقص مع ناقص هي زائد 16 على جوج في 1 هي جوج تساوي جوج زائد 3 زائد 16 هي 4، إذا هي 4 إي على جوج في 1 هي جوج تساوي. غادي نجزء جوج زائد 3 على جوج غتختزل جوج غتبقى زائد 3، 4 قسم على جوج هي جوج، إذا ناقص جوج إي. الحل الثاني هو زيد 1 يعني الحل الأول مرافق. الحل الأول هو زيد 1 يعني المرافق ديال زائد 3 ناقص جوج إي تساوي هو زائد 3 زائد جوج إي. المرافق يعني لو كونجيغي كناخدوها إي يعني بارتي إيماجينير ناقص كتولي زائد، كنركب زائد كتردوه ناقص. دونك وبالتالي أن حل المعادلة اس هذا كتساوى في الامتحان نقص لكم النقاط. يعني الحل الأول لقينا هو زائد 3 ناقص جوج إي زائد 3 زائد جوج إي. لنبين أن دي ناقص أ على سي ناقص أ كتساوي ناقص زائد 3 إي. إذا دي ناقص أ على سي ناقص أ تساوي دي عندي هي زائد 3 ناقص جوج إي، إذا زائد 3 ناقص جوج إي، وعندي أ هي إي إذا هي ناقص إي، والسي عندي هي زائد 3 زائد جوج إي ناقص أ عندي هي إي تساوي زائد 3 ناقص جوج إي ناقص هي ناقص 3 إي، هنا زائد 3 وجوج إي نقص منها إي غتبقى لي زائد إي. إذا غندير المرافق ديال المقام، يعني زائد 3 زائد إي غنضربها في المرافق ديال هذا الزيد شنو هو غنردوه ناقص، يعني زائد 3 ناقص إي يعني الفوق والتحت يعني في المقام وفي البسط. والبسط غيبقى لنا هو زائد 3 ناقص 3 إي تساوي نشرو هذا زائد 3 في 3 هي 3 زائد 3 في زائد 3 هي زائد 3 أو كاري هي 3 زائد 3 في ناقص إي هي ناقص إي زائد 3 ناقص 3 إي ناقص 3 في زائد 3 هي ناقص 3 إي زائد 3 ناقص مع ناقص زائد و 3 إي أو كاري. والتحت ملي كنقولو المرافق يعني كناخدو جزء حقيقي أس 2 دائما زائد جزء تخيلي واحد، إذا واحد أس 2 تساوي. المهم في المقام عندنا جي 3 أس هي 3 واحد أس 2 هي واحد، إذا هذه 3 ناقص إي ناقص 3 هي ناقص 4 إي زائد 3. هنا إي أس 2 هي ناقص 1 وهذه 3 إذا هي ناقص 3، يعني في هذه الحالة غادي نختزل 3 مع ناقص 3 تساوي ناقص 4 إي زائد 3 زائد 1 4، يعني حتى هي غادي نختزل 4 مع 4 غادي يبقى لي ناقص إي زائد 3. المثلث أ دي سي قائم الزاوية في أ، ثم بين أن أ دي كتساوي زائد 3 أ سي. إذا حسب السؤال السابق يعني لدينا أن دي ناقص أ على سي ناقص أ لقينا هي ناقص زائد 3 إي.
هنا كنعرفوا ان لارغيمون ديال يعني العمده ارغيمون ديال ناقص جذر 3 اي تساوي يعني تقايس يعني ناقص بي على جوج. يعني هنا التذكير ديال لي زارغيمون ديال هذه، يعني ملي يكون عندنا ارغيمون ديال عدد في اي يعني كيكون عندي ثلاثه الحوايج، اما بي على جوج موديلو دو بي، ولا ناقص بي على جوج موديلو دو بي. هنا في الحاله اللي كتعدي هنا هاد ا يعني موجبه قطعا ولا ا سالبه قطعا. دابا هنا عندنا ا سالبه يعني هذه ناقص ديال 3 يعني عدد سالب، اذا غتكون هي ناقص بي على جوج. يعني بما ان هذا لارغيمون ديال ذا كتساوي ناقص بي، اذا لارغيمون يعني ارغيمون ديال دي ناقص ا على سي ناقص ا تقايس يعني هو ناقص بي على جوج بتفضيل دو بي. وبما ان هاد العمده يساوي ناقص بي على جوج، دائما ناقص بي على جوج او لا حتى بي على جوج، دائما كيكون المثلث يعني ضروري خص تكون نقطه كتكرر يعني ا. اذا كنقولوا اذا يعني ا دي سي مثلث قائم الزاويه في النقطه اللي كتكرر هنا هي ا، اذا في النقطه ا. دابا لنبين ان ا دي كتساوي جذر 3 ا سي. حنا عندنا حسبنا دي ناقص ا على سي ناقص ا خرج لي ناقص جذر 3 اي. اذا باش نعطيو المسافه الا كنكون المسافه ديما ندير المعيار يعني الموديل ديما المعيار، الا كنكون المسافه يعني كندير المعيار ديال هذه، اذا تساوي المعيار ديال هذه. اذا تكافئ ملي كندير المعيار غنفرق المعيار دي ناقص ا على المعيار ديال سي ناقص ا، والمعيار ديال ناقص جذر 3 الا كان عندنا ا اي كناخذوها ا، ولكن القيمه المطلقه ديالو عندي ناقص، اذا غتعطيني هي جذر 3. اذا تكافئ يعني غادي نطلعها على الفوق، يعني المعيار ديال دي ناقص ا تساوي جذر 3 المعيار ديال سي ناقص ا. اذا يعني دي ا المعيار ديال دي ا هو المسافه ا دي، وهذه جذر 3 وهذه هي المسافه ا سي. اذا يعني ا دي كتساوي جذر 3 ا سي. ا على بي ناقص ا تساوي عندي انا سي كتساوي هي جذر 3 زائد جوج اي، و ا عندي هي اي اذا هي ناقص اي، بي عندي هي جذر 3 و ا هي ناقص يعني اي هي ناقص اي. اذا غتعطيني هنا جذر 3 جوج اي هذه هي زائد اي على جذر 3 ناقص اي. اذا ندير المرافق ديال المقام. اذا جذر 3 ناقص اي هذه ناقص غادي نضربها في يعني قلنا ناقص مرافق هو غنردو زائد، اذا جذر 3 زائد اي غنضربها الفوق والتحت، يعني جذر 3 عندنا الفوق زائد اي يعني وهذه غنحطها الفوق زائد اي تساوي هذه عندنا نفس الطريقه، يعني القاعده ديال ا زائد بي ا زائد كيو، يعني ا زائد بي الكل اس 2 متطابقه، اذا هي جذر 3 او كاري زائد جوج اي جذر 3 زائد اي او كاري على هنا ملي كنديرو المرافق كناخدو على الجزء الحقيقي اس 2 زائد الجزء التخيلي هو 1 اس 2 تساوي المهم جذر 3 اس 2 هي 3 1 اس 2 هي 1 جذر 3 اس 2 هي 3 جوج اي جذر 3 وهنا اي او كاري ناقص 1، اذا غتعطيني 3 ناقص 1 هي جوج، وهنا زائد جوج اي جذر 3 على 3 زائد 1 هي 4. اذا غادي نجزء جوج على 4 غتعطيني هي 1 على جوج، وثاني جوج على 4 غتعطيني هي 1 على جوج، والجذر اذا غتبقى لي جذر 3 على جوج اي، وهذا هو المطلوب. اذا حنا لقينا هاد يعني سي ناقص ا على بي ناقص ا كتساوي 1 على جوج زائد جذر 3 على جوج اي. اذا طبيعه المثلث، اذا خاصني نكتب هذه على الشكل المثلثي باش نعرف الارغيمون ديالها. اذا حنا عندنا 1 على جوج زائد جذر 3 على جوج اي، ممكن نديرها مباشره بلا ما نقلب على المعيار، وحنا الا بغينا نقلبوا على كوس كندير نحسب على 1 زائد جوج هي 3 بلا ما كاش عندكم الجذر، كنشد دائما اللي ما فيهاش اك وما فيهاش هذا كناخذ على 1 زائد جوج هي 3، اذا الكوس ديال بي على 3 زائد اللي غنديروها هنا غنديروها هنا السينيس
ديال بي على 3. يعني هنا في هذه الحاله يعني بحال عندي المعيار هو واحد، يعني المعيار يعني بحال ما خرج لي تجاه، يعني بحال عندي واحد، يعني الموديل هو دونك يعني لارغيمون ديال السيناريو على يعني بي ناقص ا، اذا تساوي لارغيمون ديال هذا اللي حسبنا، لارغيمون هو بي على 3 موديلو دو بي. وبما ان المعيار يعني المعيار عندي واحد، يعني الموديل ديال سي ناقص ا على بي ناقص ا تساوي واحد، يعني ان المعيار ديال سي ناقص ا تساوي المعيار ديال بي ناقص ا. هنا يعني الموديل يعني هذه هي المسافة AC، يعني تكافئ هي المسافة AC تساوي المسافة AB. إذا إلا كان هاد الشرطين لارغيمون ديال سي ناقص A على بي ناقص A كيعطيني بي على 3 حتى لا خرجت لي ناقص بي، حتى هي ممكن نقول أن المثلث متساوي الأضلاع، ولكن بهاد الشرطين بي على 3 أو لا ناقص. دابا حنا خرجنا بي على 3 وهنا خرجت لنا AC كتساوي بي سي، إذا ABC مثلث متساوي الأضلاع، يعني ABC est un triangle équilatéral. SB على C على D ناقص C تساوي عندنا D هي جذر 3 ناقص جوج إي، B عندنا هي جذر 3 إذا ناقص جذر 3 على D عندنا هي جذر 3 ناقص جوج إي، والسي عندي هي جذر 3 زائد جوج إي، نضرب في ناقص غتولي ناقص جذر 3 ناقص جوج إي. نختزل جذر 3 مع ناقص جذر 3 هذه، ولتحت ثاني جذر 3 مع ناقص جذر 3 غادي يبقى لي هنايا ناقص جوج إي، ولتحت عندي ناقص جوج إي ناقص جوج هي ناقص 4 إي، غادي نختزل إي مع إي وناقص مع ناقص زائد وجوج على 4 هي 1 على جوج. إذا بما أن دي ناقص بي على دي ناقص سي كتساوي 1 على جوج ينتمي إلى المجموعة R، إذا النقط يعني بي سي و دي نقط مستقيمية. يعني اللحق ديال النقطة بي، إذا بي كان منتصف، أشنو كندير المنتصف بي سي؟ كناخدو اللحق ديال بي هو بي زائد اللحق ديال سي على جوج، وحنا عندنا اللحق ديال بي هو جذر 3 زائد والسي عندها هي جذر 3 زائد جوج إي، جوج جذر 3 جذر 3 غتعطيني هي جوج جذر 3 زائد جوج إي على جوج. إذا غنجزء غادي تبقى لي جوج مع جوج غتمشي تبقى لي جذر 3 هنا جوج جوج غتبقى لي زائد إي، إذا بي هو تساوي جذر 3 زائد إي. دابا العقدة ديال إزاحة دي لتكون هذا ام بريم يعني لحقوها زد بريم يعني لافيكس ديالها صورة ام لحقوها زد يعني صورة هذا بالإزاحة تي، يعني أن تي ام كتساوي ام بريم تكافئ يعني كناخدو ام متجهة ام بريم تساوي متجهات إزاحة بي سي، إذا تكافئ يعني متجهة ام بريم كناخدو اللحق ديال زد بريم ديال ام بريم ناقص ديال ام يعني هي زد تساوي هنا سي ناقص بي تكافئ يعني زد بريم ناقص زد نرجع هنا يعني هي زد زائد سي عندي انا هي جذر 3 زائد جوج إي، وبي عندي هي جذر 3 إذا هي ناقص جذر 3. إذا نختزل جذر 3 مع ناقص جذر 3 غادي يبقى ليا زد بريم تساوي زد زائد جوج إي. إذا هذه هي الكتابة العقدية، إذا الكتابة العقدية للإزاحة تي هي زد بريم تساوي زد زائد جوج إي. لحق النقطة أو صورة أ بالإزاحة تي.
لدينا حسب السؤال السابق يعني الكتابة العقدية للإذاعة يعني زد بريم كتساوي يعني هي زد زائد جوج إي، وبما أن أو صورة أ يعني أن تي دو أ تساوي أو تكافئ، يعني بما أن أ كناخدو هي زد و أو غناخدو حيت عندنا الكتابة، إذا غنديرو أو تساوي أ زائد جوج إي تكافئ. هنا عند يعني أو تساوي أ عندي أنا هي إي، أ عندنا هي إي زائد جوج إي، إذا إي زائد جوج إي هي 3 إي، إذا لحق أو هو أو صغيرة تساوي 3 إي. هذه الكتابة العقدية للتحاكي أش، إذا غنقول لتكن يعني ام بريم لحقوها زد بريم صورة ام لحقوها زد بالتحاكي اش، يعني ان اش لام تساوي ام بريم تكافئ. اذا حنا عندنا المركز هو بي، اذا غنقولوا بي ام بريم متجهة تساوي النسبة ديال الازاحة عندنا هنا هي 3 بي ام، يعني المركز تكافئ ام بريم عندنا هي زد بريم ناقص المركز يعني هو بي تساوي 3 عامل زد ناقص المركز هو بي. اذا باش نقلبوا دائما الكتابه العقديه خصنا نقلبوا زد بريم شحال كتساوي، اذا تكافئ زد بريم تساوي 3 زد وبي عندي انا هي جذر 3، اذا غتجي ناقص جذر 3، وهاد ناقص بي اللي غنردها هنا تولي زائد بي يعني بي عندنا جذر 3، اذا هي زائد جذر 3. إذا تكافئ زد بريم تساوي 3 في زد هي 3 زد، 3 هذه هي ناقص 3 جذر 3 زائد جذر 3. إذا زد بريم تساوي 3 زد وتناقص 3 زائد 1 يعني هي ناقص 2، إذا ناقص 2 جذر 3. إذا الكتابة العقدية هي زد بريم كتساوي 3 زد ناقص 2 جذر 3. العقدية للتحاكي هو زد بريم تساوي 3 زد ناقص 2 جذر 3، وبما أن اف صورة سي يعني اش لسي كتساوي لنا اف يعني تكافئ، يعني اف غتكون مقام يعني زد بريم والسي ديال، إذا غناخدو اف صغيرة اللحق ديال نقطة اف تساوي 3 اللحق ديال نقطة سي هي سي صغيرة ناقص 2 جذر 3 تساوي 3، وعندي أنا سي هي جذر 3 زائد 2 إي ناقص 2 جذر 3. إذا خصني ننشر هذه، إذا تساوي 3 جذر 3 هي 3 جذر 3، 3 2 هي 6 إي هنا ناقص 2 جذر 3. إذا اف تساوي 3 جذر 3 ناقص غتبقى لها جذر 3 وهذه زائد 6 إي. إذا اللحق ديال النقطة اف هو جذر 3 زائد 6 إي. زد بريم كتساوي اي زد زائد 1 زائد اي. لدينا ام فتحة صورة ام بالدوران ار، يعني ار ام تساوي ام بريم تكافئ، والقاعدة ديال الدوران ديما كناخدو زد بريم ناقص المركز وهذا المركز هو ا، إذا ا صغيرة تساوي الاكسبونونسيال ديال اي زاوية الدوران يعني بي سيغ 2 عامل لزد ناقص المركز والمركز هو ا. إذا خصني نقلب على زد بريم، إذا زد بريم تساوي هاد الاكسبونونسيال كنرجعوه هو الكوس ديال بي على 2 زائد اي سينيس ديال بي على 2 عامل زد ناقص ا، وهاد ناقص ا ردها هنا غتولي زائد ا. إذا زد بريم تساوي الكوس ديال بي على 2 ديما هو صفر والسينيس ديال بي على 2 هو 1، إذا هنا 0 و1 غتبقى ليها اي عامل زد ناقص ا عندنا هي اللحق ديالها هو اي زائد اي. إذا زد بريم تساوي غنشرب اي في زد يعني هي اي زد، اي في اي هي اي او كاري زائد اي. إذا اي زد وناقص اي او كاري هي ناقص 1 وعندي ناقص هي زائد 1، إذا
إي. إذا الكتابة العقدية للدوران هو زد بريم كتساوي إي زد زائد واحد زائد إي. الكتابة العقدية للدوران للسؤال السابق هو زد بريم كتساوي إي زد زائد واحد زائد إي. وعندنا ار يعني جي صورة سي، يعني ار سي تساوي جي. إذا جي هي زد بريم وسي غناخدو هي زد. إذا اللحق ديال جي هو جي صغيرة، ندير تكافؤ، جي صغيرة تساوي إي سي يعني اللحق ديال سي زائد واحد زائد إي. إذا غادي نعوض إي، نعوض سي بالقيمة ديالها، القيمة ديالها هي جي 3 زائد جوج إي. إذا جي 3 زائد جوج إي زائد واحد زائد إي. غنشر هادي غتجينا إي زيد 3 إي مع إي هي إي أو كاري يعني هي ناقص واحد، وهادي جوج هي ناقص جوج زائد واحد زائد إي تساوي عندي ناقص جوج زائد واحد هي ناقص واحد. هنا عندي إي زيد 3 إي غنعملو بإي. إذا إي عامل لجذر 3 زائد واحد. إذا لحق جي هو جي صغيرة تساوي ناقص واحد زائد إي عامل لجذر 3 زائد واحد.